Est-ce que تقدر تحفظ le répertoire تاع الدنيا هذه كامل؟ باينه impossible. الانترنت ثاني فيها répertoire كبير خلاص. تبع معايا. Hello there. كامل نعرفوا جوجل، فيسبوك ويوتيوب، بصح est-ce que الانترنت تشوفهم ب la même façon؟ Bien sûr que non. الانترنت تشوف subdomain، domain و TLD، top level domain، يكون .com، يكون .net، يكون .org ولا اي حاجه واحده اخرى. وش هو ال nom de domaine؟ كي تحب تونريجستري شخص في الريبرتوار تاعك تحتاج numéro التليفون تاعو، l'identifiant. حتى le site web عنده l'identifiant تاعو اللي هو ال IP. مثلا هذا ال IP تاع اليوتيوب. بصح est-ce que لازم نحفظوا ال IPs تاعهم؟ Non، grâce à حاجه اسمها DNS، domain name system. شو هو ال DNS؟ كيف راهو يخدم؟ كي تفتح ال browser تاعك وتكتب www.youtube.com، ال browser يبعث request ل DNS، يقولوا لي حاب ناكسيدي اليوتيوب.com. اذا كان DNS عنده déjà l'adresse IP تاع اليوتيوب راهو يرد على ال browser، اذا كان ما عندوش يفوت l'étape الجايه. ال browser يدير request عند ال DNS اللي généralement يكون من عند ال opérateur تاعنا، بصح كاين اخرين مشهورين، كاين جوجل، Cloudflare و OpenDNS. Les DNS كامل عندهم le même système، بصح كاين عباد داروا des efforts وراحوا كرياو des DNS وين فيهم content filter يبلوكيو quelques sites غير مرغوب فيهم، مثلا OpenDNS. DNS يسقسي DNS root server وين نلقى ال IP address تاع .com. DNS يقول روح شوف .com TLD ولا .net، ça dépend le site اللي حابين نشوفوه، mais في le cas تاعنا .com. DNS يروح عند .com TLD ويقول له est-ce que عندك يوتيوب.com؟ TLD يروح يدير له authoritative server، يقول له هي عندي، يعاود يرد له ال IP address تاعت يوتيوب. DNS يهزها يرد ال browser تاعنا، ال browser يدير connexion TCP ويافيشي le site قدامنا. DNS في هذا الاثناء يوريجستري ال IP address في ال cache pour la prochaine visite. درك نهضروا على ال owner تاع le site، مول ال site. مول ال site عنده zone DNS. واش هي ال zone DNS؟ واش فيها zone DNS؟ فيها DNS records، DNS records اللي راهم يمثلوا la carte visite تاع le site. واش كاين في DNS records؟ كاين A record اللي هو يمثل رقم الهاتف، عندك MX record اللي هو يمثل ال email address، وعندك TXT record اللي يونجستري فيه des notes. كل واحد من ال record هذو عنده période يعيشها اللي هي time to live. For example، www.example.com 3060 in IP address. ايش معناها الجملة هذه؟ معناها اشفى على l'adresse، على le site web هذا في l'adresse IP هذه لمدة ساعة، كي تكسبيرا الساعة هذه عاود ارجع نمد لك IP address جديدة. واذا حاب تعرف ال IP address تاع اي site، ادخل ال CMD prompt واكتب nslookup www.site تاعك، enter، دوك يخرجوا لك les informations تاع le site كامل. وهذو quelques DNS تحتاجوهم: Quad يبلوكي les sites اللي قادرين يكونوا فيهم des virus، وال AdGuard يبلوكي les publicités من les sites. تما في la fin كي ال site يطول ما يحلش او قادر يكون مشكل مش في الانترنت، c'est juste مازال ملقاش ال IP address تاع ال site.